السلام عليكم يا شباب. يا رب تكونوا جميعا بخير. في المحاضرة دي إن شاء الله هنكمل كلامنا عن باقي الأجزاء المتحركة داخل محرك الديزل. المحاضرات اللي فاتت كنا اتكلمنا عن البستون والحلقات اللي بتبقى حوالين البستون. اتكلمنا بعد كده عن الكونكتنج رود اللي بينقل الحركة الترددية من البستون ويحولها لحركة دورانية، اللي بيستقبل كل الحركات الترددية والدورانية بتاعة البستون والكونكتنج رود ويحولها لحركة دورانية واحدة ويخليها جاهزة للاستخدام هو الكرانك شافت، اللي يعتبر أهم جزء متحرك داخل المحرك، وتمنه ممكن يوصل من 20 إلى 50% من تكلفة المحرك. زي ما احنا شايفين هنا الكرانك شافت بيستقبل الحركة من كل البيستونز والكونكتنج رود ويحولها لحركة دورانية واحدة. لما نيجي نشوف هنا هنلاقي البيستونز والكونكتنج رود وده الكرانك شافت لوحده زي ما احنا شايفين. المفروض ان كل بيستون بالكونكتنج رود له مكان هنا توصيل بالكرانك شافت. لو جينا اتكلمنا عن المكونات الرئيسية للكرانك شافت هنلاقي ان الجزء ده اسمه ويب. الجزء ده اللي بيركب على الويب اسمه كرانك بن او كرانك بن جورنال او كونكتنج رود جورنال، وده الجزء اللي بيركب عليه البستون بالكونكتنج رود بتاعه. الجزء ده اسمه المين جورنال اللي الكرانك شافت بيدور حواليه ويعتبر مركز الدوران. كل 2 ويب بالبن اللي ما بينهم بقول عليهم ثرو، كرانك ثرو. زي ما قلنا قبل كده ان الكرانك شافت بيستقبل كل الطاقة او الباور اللي طالعة من البيستونز ويحولها مع الكونكتنج رود لحركة دورانية. الباور دي مش بتبقى ثابتة وبتبقى متغيرة في كل ثانية، لان عندنا على سبيل المثال 4 ستروك ديزل انجن 4 اشواط، عندي انتيك ستروك بسحب الهواء فيه، بعد كده بضغط الهواء ده، بعد كده عندي باور ستروك، بعد كده بطرد العادم. فهنلاقي ان الفورس اللي البستون بيأثر بيها على الكرانك شافت مش ثابته. ولو جينا شفنا الرسم المبسط للكرانك شافت هنلاقي ان ده الجورنال وده الويب وده الكرانك بن اللي بيبقى متوصل بالبستون والكونكتنج رود. وهنلاقي ان البستون والكونكتنج رود هنا بيأثروا على الكرانك بن بفورس زي ما احنا شايفين هنا جاية من الكونكتنج رود وبتأثر في الكرانك بن. الفورس دي بتعمل بندنج ستريس على البن وبتأثر برضو على الويب زي ما احنا شايفين هنا الفورس دي بتأثر عليها بندنج ستريسز. وعندنا برضو الجورنال بما انه بيلف فبيبقى عليه تورشنال ستريس وشير ستريس نتيجة التويست اللي بيأثر عليه علشان يخليه يدور ويديني ويحول الحركة الترددية بتاعة البيستونز لحركة دورانية. كل الفورسز اللي قدامنا دي سواء كان بندنج او تورشن او شير كل الاستريسز دي بتتغير في كل ثانية والمحرك شغال. وده شكل الكرانك شافت وانا بنقله للبيد بليد. وزي ما قلنا قبل كده ده الويب وهنا الكرانك بن اللي بيركب فيه الكونكتنج رود والبستون وهنا المين جورنال. هنا الكرانك شافت بعد ما ركب في البيد بليت بتاع المحرك او بتاع الانجن. هنا ده الكرانك شافت بتاعي.
الكرانك شافت في منه اكتر من نوع على حسب نوع المحرك وحجمه. في نوع بيتصنع كله حتة واحدة، سواء كان كاستنج او فورجنج، سباكة او حدادة، وده بيبقى للمحركات الصغيرة نسبيا وسرعتها عالية زي ما احنا شايفين في الصورة، بيبقى متصنع حتة واحدة من سبيكة فيها كروم ونيكل. في نوع تاني بيبقى سيمي بيلت او نصف مصنع، بمعنى ان الويب مع الكرانك بن، الويب مع الكرانك بن بيبقوا حتة واحدة، والجورنالز بتبقى متصنعة لوحدها. بعد كده بسخن الكرانك بن بالاتنين ويب، اتفقنا ان الجزء ده على بعضه اسمه ثرو. بنسخن الجزء ده لدرجة حرارة معينة بحيث يتمدد بالحرارة، وبعد كده بدخل الجورنال دي فيه وسيبهم يبردوا. الويب وهو بيبرد يقوم قافل على الجورنال زي ما مكتوب هنا شرانك اون ذا جورنال، ينكمش عليه ويمسكوا في بعض. والنوع ده في الغالب بستخدمه للتو اند فور ستروك ديزل انجن. النوع الثالث ان الكرانك شافت يبقى فولي بيلت كرانك شافت، وبيبقى فيه كل جزء متصنع لوحده ومستقل بذاته، وبوصلهم مع بعض بنفس الطريقة اللي شرحتها من شوية. بسخن الويب لدرجة حرارة معينة تتمدد، وبعد كده وهي سخنة بدخل فيها الجورنال من هنا والكرانك بن من هنا والجورنال من هنا، واسيبه يبرد وينكمشوا ويمسكوا في بعض. النوع الرابع مش هتلاقوه عندكم في المذكرة، وهو الويلدد كرانك شافت، وده ببقى انا عامل الاتنين ويب، ادي ويب مع ويب والكرانك بن، ونص الجورنال من هنا ونص الجورنال من هنا حتة واحدة. الجزء ده كده حتة واحدة سباكة او حدادة، والجزء ده حتة واحدة، وبلحمهم مع بعض من هنا ارك ويلدنج. والنوع ده له مميزات من ضمنها خفة الوزن، ولكن تكلفته بتبقى عالية. لما نيجي نشوف يا شباب الكرانك شافت زي ما اتفقنا الجزء ده اسمه ويب، هنا الكرانك بن او الكرانك بن جورنال او الكونكتنج رود جورنال، وبيركب هنا الكونكتنج رود بالبستون بتاعه. هنا المين جورنال، ولو جينا لاحظنا هنلاقي ان في فتحات هنا، فتحات دي بقول عليها اويل هول، ودي بيخرج منها زيت. ايه وظيفة الزيت ده؟ وظيفة الزيت انه بيعمل لوبريكيشن لتقليل الاحتكاك، وبالتالي بزود من كفاءة المكنة وبنعم الحركة الدورانية بتاعة المحرك عن طريق تقليل الاحتكاك، وبالتالي بزود من عمر أجزاء المكنة. الكرانك شافت بيبقى فيه مسارات داخلية للزيت زي ما احنا شايفين هنا lubricating oil passages، مسارات داخلية داخل الكرانك شافت عشان الزيت يمر ويوصل لكل الوصلات على الكرانك شافت. في بعض المحركات مسارات الزيت دي بتبقى واصلة لحد البستون كراون، زي ما شرحنا من محاضرتين الزيت بيوصل لحد البستون كراون لتبريده. ودي صورة لتوضيح الموضوع أكتر. هنشوف هنا الفتحات بتاعة الأويل، بقول عليها الأويل هولز، ولو عملنا زي اكس راي للكرانك شافت بتاعي هنشوف المسارات اللي الزيت بيمشي فيها. نرجع تاني للصورة دي يا شباب ونكمل باقي أجزاء الكرانك شافت. اتفقنا إن ده اسمه ويب، هنا الكرانك بن أو الكرانك بن جورنال أو الكونكتنج رود جورنال، هنا المين جورنال، عندي هنا الأويل هولز. وهنلاحظ هنا إن في حاجة اسمها كاونتر ويت أو الأوزان المضادة،
وهنلاقيها موجودة دايما على الناحية المقابلة من الكرانك بين. عندي هنا كرانك بين، هلاقي الناحية التانية في كاونتر ويت، هنا كرانك بين هلاقي الناحية التانية كاونتر ويت. ودي صورة تانية للتوضيح. لو هنا عندي الكرانك بين اللي الكونكتنج رود بيبقى متوصل فيها، هلاقي الناحية التانية في كاونتر ويت زي ما احنا شايفين هنا، دي الناحية المقابلة. لو ده الكرانك بين فهيبقى عندي هنا كاونتر ويت او اوزان مضادة. وظيفة الكاونتر ويت ايه يا شباب؟ انه يعمل بالانس للحركة، علشان قوة الطرد المركزية حوالين مركز الحركة تبقى صفر، وبالتالي نقلل الاحتكاك ونقلل الفايبريشن، التآكل يقل، حركة المحرك تبقى أنعم، وبالتالي ممكن أشتغل عند سرعات دورانية أعلى. في المحركات الصغيرة الكاونتر ويت ده بيبقى جزء من السباكة بتاعة الكرانك شافت، مسبوكين أو معمولين بالفورجنج حتة واحدة. ادي الكاونتر ويت حتة واحدة في التصنيع مع الكرانك شافت. في المحركات الكبيرة والمتوسطة نسبيا بيبقى الكاونتر ويت ده متصنع لوحده بشكل منفصل، وبيتوصل بعد كده بمسامير للكرانك شافت بتاعي. ده الكاونتر ويت وده الكرانك شافت متوصلين بمسامير. نرجع تاني ونكمل باقي مكونات الكرانك شافت. ده الويب، هنا الكرانك بين او الكرانك بين جورنال، هنا المين جورنال، عندي هنا فتحات الزيت، عندي كاونتر ويتس على الجهة المقابلة من الكرانك بين. هنلاقي على طرف من اطراف الكرانك شافت هنلاقي فيه بولي، كرانك شافت بولي، حلقة او عجلة، وفي الناحية التانية فلاي ويل فلانج، ودي بيركب عليها حاجة اسمها فلاي ويل. الكرانك شافت بولي دي يا شباب بيركب عليها تروس او سلسلة علشان توصل حركة الكرانك شافت الدورانية لحاجة مهمة قوي اسمها الكام شافت. زي ما شرحنا شباب قبل كده وقلنا ان في توقيت دقيق جدا لفتح وقفل الفالفز وحقن الوقود طبقا لحركة البستونز. يعني على سبيل المثال قلنا قبل كده ان البستون وهو نازل لتحت وبسحب الهواء بيبقى فالف الهواء مفتوح، بعد كده بقفل فالف الهواء وفالف الاكزوهوست وبطلع بالبستون علشان اضغط الهواء ده، وفي نقطة معينة بحقن وقود. حركة الفالفز وحقن الوقود والتوقيت بتاعهم المسؤول عنه حاجة اسمها كام شافت أو عمود الكامات، علشان فتح وقفل الفالفز وحقن الوقود في التوقيت المناسب. اللي مسؤول عن الموضوع ده هو عمود الكامات أو الكام شافت. لازم أبقى عارف حركة البستون فين في كل جزء من الثانية أثناء التشغيل، لأن زي ما اتفقنا قبل كده إن مع سرعات المحركات العالية الموضوع بيبقى في جزء من الثانية، ولو حصل مشكلة والتوقيتات دي ما كانتش مظبوطة زي توقيت حقن الوقود على سبيل المثال هنلاقي كفاءة المحرك قلت قوي. بعرف الكلام ده منين؟ في محركات الديزل ممكن أعرف مكان البستون فين عن طريق حركة الكرانك شافت. عندي هنا حركة الكرانك شافت وبنقل الحركة دي إلى عمود الكامات اللي هو فوق ده الكام شافت. في الصورة اللي قدامنا هنا هو بينقل حركة الكرانك شافت زي ما احنا شايفينها الدورانية، بينقلها بتشين بسلسلة إلى الكام شافت. في الفيديو هنا يا شباب بيوضح نفس الموضوع، يا ريت ناخد بالنا ونركز مع كل كلمة. The crankshaft converts power generated by combustion into the rotational motion needed to propel the vehicle.
pistons are forced down during the power stroke and rotate the crankshaft through connecting rods. In the valve train, the camshaft opens and closes the valves to match the four-stroke cycle of the pistons. Valve operation, piston motion, fuel delivery, and ignition all must be properly timed to maximize combustion energy. The crankcase and valve train components are carefully interlinked and timed together. The camshaft is driven by timing belts, chains, or gears connected to the crankshaft. Since the crankshaft is connected to and driven by the pistons, the valves open and close according to the related piston's point in the four-stroke cycle. In this manner, the many events which must occur for an internal combustion engine to operate all happen at the precise moment they are needed. هنا شباب كان بيشرح وبيقول إن توقيت فتح وقفل الفالفز وحقن الوقود مهم جدا ولازم يتم في وقت دقيق، وبتبقى توقيته نسبة إلى حركة البستون صعودا وهبوطا، علشان كده بينقل الحركة من الكرانك شافت إلى الكام شافت علشان يظبط توقيت فتح وقفل الفالفز وحقن الوقود. هنا شباب ده شكل الكام شافت، عمود الكامات عبارة عن لونج بار، عمود طويل عليه حاجة اسمها لوبس شكلها بيضاوي، وكل مسافة معينة بيبقى عندي حاجة اسمها كام شافت سبورت بيرنج جورنال اللي هي اللي لونها سيلفر، دي اللي بيثبت عليها الكام شافت وبيلف حواليها. هنلاقي هنا حاجة اسمها جير درايف، ودي اللي بتتوصل بطريقة ما إلى الكرانك شافت تحت علشان تاخد منه الحركة الدورانية. اتفقنا شباب؟ يبقى الكام شافت عبارة عن عمود عليه لوبس واخدة شكل بيضاوي، وفي بيرنج بتعمل سبورت للكام شافت وبيلف حواليها. الحركة الدورانية بتاعة الكام شافت بتيجي من الدرايف جير ده، والحركة الدورانية بتاعة الجير درايف بياخدها من الكرانك شافت. ده شكل اللوبة شباب زي ما اتفقنا، واخدة شكل بيضاوي وبتبقى متوصلة وملحومة بعمود الكامات زي ما احنا شايفين هنا، وده رسم مبسط ليها بيشرح ان هي لما بتلف الجزء البيضاوي ده بيزق لتحت الفالف عشان يفتح، ده على سبيل المثال والتوضيح. السبرينج هنا بتخلي الفالف يرجع ويقفل في مكانه تاني. زي ما احنا شايفين هنا شباب توضيح لنقل الحركة من الكرانك شافت تحت، ده الكرانك شافت وهنا الكرانك شافت، وعندي عمود الكامات فوق هنا هنلاقي على اليمين في تروس بتنقل الحركة من تحت لفوق اللي هي لونها أزرق، ده لونها للتوضيح يا شباب مش لونها في الحقيقة. ترس بيسلم ترس بيسلم ترس بيسلم ترس بيسلم ترس لحد ما الحركة الدورانية بتتنقل من الكرانك شافت تحت لحد الكام شافت فوق. هنا هنلاقي ناقل الحركة عن طريق سلسلة أو تشين أهي يا شباب، دي التشين بتنقل الحركة. ممكن يكون عندي ترس في النص إنما السلسلة ماشية، أدي التشين دي التشين اللي بتنقل الحركة الدورانية من الكرانك شافت تحت لعمود الكامات فوق. الطريقتين دول في نقل الحركة أثبتوا كفاءة، والاتنين موجودين بس كل واحدة لها ميزة عن التانية. يعني على سبيل المثال التشين وزنها أخف، مش بتاخد مكان وحجم كبير مقارنة بالتروس، بس التشين مع الوقت ممكن ترخي وتأثر على توقيت الكام شافت، ومن وقت لتاني محتاجة تظبيط وتقريط علشان نظبط التايمنج بتاعها، وعمرها الافتراضي أقل من الجيرز. ولكن الجيرز عندها الميزة إن عمرها الافتراضي أطول من عمرها من عمر المحرك، بس بيبقى وزنها أتقل وبتاخد حجم ومكان في المحرك.
وعلشان مميزات وعيوب كل نظام من دول ممكن نلاقي مصممين عملوا حاجة بالشكل زي ما احنا شايفين هنا. عندنا هنا محركين نفس الحجم تقريبا، بس هنلاقي عمود الكمات مرة فوق هنا عند السلندر هيد، ومرة عمود الكمات هنا في منتصف ارتفاع المحرك تقريبا. وهنلاقي الكام شافت فوق، لما كان الكام شافت فوق نقل الحركة من الكرانك شافت للكام شافت عن طريق تشين، عن طريق سلسلة زي ما احنا شايفين هنا واضح في الرسمة. ولما كان الكام شافت ارتفاعه متوسط نقل الحركة الدورانية من الكرانك شافت للكام شافت عن طريق تروس، ادي ترس 2 3 لنقل الحركة الدورانية باستخدام جيرز. بالنسبة لعمود الكمات يا شباب، ممكن نلاقي فيه عمود كمات واحد وعليه كل ما يخص الفالفز، سواء هواء او اكزوهوست، برضو حقن الوقود وخلافه. كل الحاجات دي موجودة على عمود كمات واحد زي ما احنا شايفين هنا على اليمين. وممكن نلاقي في بعض المحركات ان في 2 كام شافت، 2 عمودين كمات، واحد منهم مثلا عليه الاير فالفز والتاني عليه الاكزوهوست فالفز، وده بيعطي مرونة اكتر في ضبط التوقيتات بتاعة حركة الفالفز وحقن الوقود، وبالتالي ممكن نزود الباور. ولكن هنلاقي ان تكلفة المحرك زادت طبعا، والامور المتعلقة بالصيانة وكده. علشان كده الانجن ديزاينر بيوازن الامور دي قدامه وهو بيعمل تصميم للمحرك. انما هنا 2 محركين 4 سلندر، ممكن نلاقي واحد بعمود كمات واحد وواحد تاني بعمودين كمات. نفس الكلام بالنسبة للمحركات الفي تايب، ممكن يبقى عندي على كل جانب عمود كمات واحد، او على كل جانب في عمودين كمات. هنا عندي ادي عمودين وهنا عمودين للكمات. معرفش الصورة مش واضحة ليه، ممكن انزلها لكم لوحدها على الجروب ان شاء الله. في بعض المحركات ممكن استغنى عن عمود الكمات ويبقى عندي سنسورز او حساسات تحدد لي مكان البستونز فين، وعلى اساسها اقفل وافتح الفالفز واحقن الوقود، وده بقول عليها كاملس انجن. طيب يا شباب، لو عمود الكمات مش فوق زي ما اتفقنا، ما هوش فوق عند السلندر هيد، بتحكم فيه ازاي؟ عندي هنا عمود الكمات مش فوق عند السلندر هيد زي ما احنا شايفين في الصورة هنا. عندي عمود الكمات بيلف واللوبس عليه. اللوب لما بتبقى فوق بتزق حاجة هنا اسمها بوش رود. هنا عندي عمود الكمات اللي بيلف حركة في حركة دورانية، عندي هنا اللوب بتزق البوش رود لفوق. فانا عندي هنا بوش رود للهواء وعندي بوش رود للاكزوهوست. الحركة الدورانية بتاعة الكام شافت بتتحول في البوش رود لحركة ترددية، ده بيتحرك لفوق ولتحت لفوق ولتحت مع الحركة الدورانية بتاعة الكام شافت. الحركة الترددية دي بتتنقل لحاجة هنا اسمها روكر ارم. فعندي هنا اكزوهوست فالف روكر ارم بياخد الحركة من البوش رود، وعندي هنا انتيك فالف روكر ارم، انتيك فالف روكر ارم. التو روكر ارمز دول بياخدوا الحركة من التو بوش رود دول، اللي بياخدوا الحركة بتاعتهم من الكام شافت، والكام شافت بياخد الحركة الدورانية بتاعته منين؟ من الكرانك شافت. هنا صورة أوضح شوية. عندنا عمود الكمات بيلف حركة دورانية، عليه الكام لوب اللي واخدة الشكل البيضاوي دي، لما بتلف بترفع وبتزق حاجة هنا أوضح في الصورة، ما كانتش واضحة الصورة اللي فاتت، اسمها كام فولور. كام فولور دي منها برضو أكتر من نوع، وبزق بيها البوش رود اللي بيتحكم لي في حركة الروكر ارم اللي بيفتح وبيقفل الفالف بتاعي. الفالف له فالف سبرينج، لما بزق الفالف ده لتحت السبرينج بترجع تقفله تاني.
اخر كومبوننت عندنا متحرك هنتكلم عنه بالتفصيل هو الفلاي ويل او الحدافة، وده عبارة عن ديسك دائري زي ما احنا شايفين هنا بيركب على الكرانك شافت وبيستخدم لتخزين الطاقة الحركية والكرانك شافت بيلف. ازاي الكلام ده يا شباب؟ على سبيل المثال حضرتك راكب عربية وماشيين بسرعة وفجأة العربية تقف، هتلاقي حضرتك اتحركت لقدام من مكانك لانك لسه مكتسب طاقة حركية مختزنة فيك، وده اللي بتعمله الفلاي ويل. الفلاي ويل بتبقى راكبة على الكرانك شافت وبتلف معاه، واتفقنا ان الاحمال على الكرانك شافت بتتغير في كل ثانية والسرعة بتاعته مش منتظمة. سرعة الكرانك شافت مش بتبقى منتظمة، وهنا بيظهر دور الفلاي ويل. لما الكرانك شافت يكون بيلف بسرعة معينة وسرعته تقل، تقوم الفلاي ويل مطلعة الطاقة اللي فيها. زي ما العربية وقفت وحضرتك طلعت لقدام من مكانك، الفلاي ويل بتعمل كده برضو. لما الكرانك شافت سرعته الدورانية تقل، الفلاي ويل تطلع الطاقة اللي جواها وتساعد الكرانك شافت انه يلف. ولو الكرانك شافت سرعته قلت، كرانك شافت سرعته قلت، فالفلاي ويل بتطلع الطاقة اللي جواها. لو الكرانك شافت سرعته زادت فجأة، الفلاي ويل بتمتص جزء من الطاقة الزيادة دي. ايه فايدة الكلام ده؟ فايدته ان بتخلي المحرك انعم وسرعته منتظمة. لو سرعته زادت فجأة، الفلاي ويل تمتص جزء من الطاقة الزيادة دي، ولو سرعة المحرك قلت، الفلاي ويل تطلع جزء من الطاقة بتاعها. وده اللي يا رب يظهر في الفيديو اللي قدامنا. اثناء الباور ستروك بتبقى الطاقة عالية والاقي الكرانك شافت سرعته زادت. الستروك وهو طالع وبيطرد العادم مثلا او وهو بيضغط الهواء، البستون طالع لاعلى، بتبقى السرعة قليلة نسبيا. عندي كومبريشن ستروك، عندي باور ستروك. السرعة والطاقة بتتغير في كل جزء من الثانية على الكرانك شافت، وهنلاقي ان الفلاي ويل هنا بتحاول تساعد في الموضوع ده عن طريق امتصاص اي زيادة لحظية في الطاقة. لو في اي نقصان لحظي في الطاقة، هي تطلع الطاقة اللي اختزنتها، ولو في اي سرعة زيادة في الطاقة، الفلاي ويل تمتص الطاقة الزيادة دي. هنا هعرض عليكم محرك موديل لمحرك بيشتغل مرة بالفلاي ويل ومرة من غير الفلاي ويل، ونلاحظ في الحالتين فرق الصوت بتاع المحرك. هنا شباب الفلاي ويل راكبه هنا، هو الوقت هيفكها ويشغل المحرك من غيرها. نحاول يا شباب نلاحظ الفرق هنا وهي الفلاي ويل شغاله. وهنا الفلاي ويل وهي مش شغاله. المفروض ان الصوت تحسوا ان المكنه بترزع
والصوت اعلى والنعومة اقل والفلاي ويل مش راكبة. وبالتالي الفلاي ويل بتساعد، طبعا هي بتمتص زي ما اتفقنا اي طاقة زيادة وبتعوض اي طاقة ناقصة لحظيا. وبالتالي الفلاي ويل بتساعد في تقليل الاهتزازات وابقائها في الحدود الامنة قدر المستطاع عن طريق امتصاص اي ارتفاع لحظي او انخفاض لحظي في طاقة المحرك. هنلاحظ برضو زي ما اتفقنا ان الفلاي ويل بتساعد البستون وهو بيتحرك لاعلى وهو بيضغط الهواء في الكمبريشن ستروك، او بتساعد المحرك وهو حمله قليل، او لو مفيش عليه حمل خالص بيعمل ايدلينج، الاقي الفلاي ويل بتساعد معايا. بتساعد برضو المحرك ان يبدأ الحركة بتاعته بسرعة، لو لسه بيعمل ستارتنج الفلاي ويل بتساعد. كمان وزن الفلاي ويل بيساعد في تقليل الاهتزازات الدورانية اللي بيتعرض لها المحرك. طبعا يا شباب كمية الطاقة اللي بتمتصها الفلاي ويل وبتقدر تخرجها بتعتمد على وزن الفلاي ويل وعلى الديامتر بتاعها وعلى سرعة المحرك. علشان كده المحركات السريعة ممكن تبقى محتاجة فلاي ويل أخف وأصغر، لأن السرعة الدورانية بتاعتها أعلى، الار بي ام أعلى، فممكن أبقى محتاج فلاي ويل أخف. بس في نفس الوقت لو بنقارن بين محركين، واحد 2 ستروك وواحد 4 ستروك نفس الباور، هنلاقي إن سرعة ال4 ستروك أعلى من ال2 ستروك، وبالتالي هنلاقي إن ال4 ستروك ديزل انجن محتاج فلاي ويل أكبر علشان تمتص وتظبط سرعة المحرك وتقلل اهتزازاته. لأن بالنسبة للمحركات البطيئة تأثير الفلاي ويل قليل، لأن سرعة الدوران بتاعته قليلة، وبالتالي يمكن إهمال الطاقة اللي بتختزنها الفلاي ويل مش مؤثرة، وبالتالي ممكن محتاجش فلاي ويل أساسا لأن سرعة المحرك قليلة. احنا كده حاولنا قدر المستطاع في المقرر بتاعنا نغطي الأجزاء الثابتة والمتحركة داخل محرك الديزل، أهم الأجزاء. طبعا في تفاصيل أكتر بكتير من اللي قلناها. يا رب حب الاستطلاع يخليكم تدوروا أكتر، تشوفوا فيديوهات أكتر، صور أكتر، شرح أكتر للموضوع، ولو في أي سؤال ياريت أسمع.